من البعيسة اللي يركض الستر ويخيط المفتوح، اللي يركض الستر ويخيط المفتوح، هذا اللي يسوى عنا نقول ما مسبوق، وترى نواعز لما تطب للسوق. هلا بجيدك يا استاذ حسين، شعب تقول يا اضماطنا ويا كحل هاي العين. شيخ حسين يقول، ابن جوحي يقول يا ازماطنا ويا كحل هاي العين، قوتنا قديمه وياك من سنين. تفضل خالد تفضل، هاي الدار ترحب بك، تفضل خالد تفضل. اهلا الاستاذ حسين. وكل الهلا جاي من بعيد بن مطلق هلا، وكل الهلا هلا، وكل الهلا جاي من بعيد. اش ما تقرب علينا الخوة بيك الزين، اعرفك انت العزيز هشم التوحيد. اهلا يا البيكم كلكم زود، اهلا يا البيكم. اهلا اهلا ابو طاهر. لا تبني الخيم من دون دك وتاد، ابن فليحي او ترى الزلمه الشجاع ينوق به عناد. يا ابن مطلق لا تبني الخيم من دون دق وتاد، او ترى الزلمه الشجاع يلوق به عناد. شعب كلها سلاح وعزيز الحزنات، يا ابن الحتر مو كل من بنال مضيف حي الضيف، ومضيفك عيب سجله شتا ولا صيف. خطار اللي يجي لك عزبت لك كيف. حي الله البعيسه على لسان عمامي اماره بني كعب بيت عزيز شعب عامه. هاي البعيسه موقف شفته عندكم، موقف يحير. يوم المشينات نعم، يوم رحنا لهم هناك. نعم استاذ حسين ويانا. نعم، موقف بس شويه عمام رحمه الله والديك استاذ حسين. موقف شفته عندكم، موقف يحير. الشيخ او شايب وجاهل معذب، وانا ظل متحير. ابو صباح ابو صباح. نعم انا ظل متحير. البعيسه ذول ازماتنا، ذول ازماتنا، ذول ازماتنا. لو قلت بالكلفات الغربيه ذول ازماتنا، لو قلت بالكلفات، واحنا لو هوينا عليهم نسير. يا ابن مطلق ذول ازماتنا، يا ابن رحيمه ذول ازماتنا. لو قلت بالكلفات شيخ عيسى، واحنا لو هوينا استاذ حسين وعليهم نسير. صاحبهم صديج وصاحبهم الزين، لحد قطع هواي ما يرضونه منه ولا هو يتعب. شلونكم عينك؟ شلون صحتك؟ زينين ان شاء الله. نرجع هيبة الشجعان. حق من اردحوس عليك يا ابن عزيز الحمد. من عمامنا عندنا ناس عابر علينا، عندنا ناس عابر علينا. نعم، واحنا ميزان عمامنا هناك. عجب بن حمد، عجب بن عزيز الحمد. والله هذا عنوانه ابو سعد. شيخ اي والله. نعم تنبتي ابن عزيز الحمد. ذول شيوخنا والعايل الرده، او بعد لحد يسولف يعبر الحده. ابن علي الفليحي شعب كلها تصير اخوان، وتصب تراها فرد مده. اذا ردنا نسولف نحكي عالشجعان يا ابو شيماء، عمامان شعب يا موش لابو قلسان، يا بن جوحي يا ابو علي يا حج اسعد، ابن مطلق يا هذا موش لابو قلسان. انت الشيخنا وانت التفرق، انت الشيخنا وانت التفرق. مو كل من جاء ابن مطلق، مو كل من جا ويقول بخته وياه.
البخت يمدى المكان ويعرف اصحابه. يلا يا ولد. البو عيسى مو كل من جا ويقول بخته ويا يا عيسى الرحم. البخت يمدى المكان ويعرف اصحابه. يا عبد الامير يا ابو عقيل البخت شهره كبيره لازم اهل الزود. يا عجمي ابن عزيز الحمد البخت شهره كبيره لازم اهل الزود. عافيه يا ياسر. لا ينشرى وينباع بالسوق هذول اهل الاماره بحسب الحساب. وهذول شعب ثابت العنوان. الرسالة احنا نريد نوصلها شوي. عمامنا وراكم حيدر بن منهل. لا تبيع اولاد عمك خلهم حزام الظهر. يا ابن منهل لا تبيع اولاد عمك. يا ابن مطلق خلهم حزام الظهر. يا ابن قباشو خلهم الظهرك تجي خافن يدور الظهر. لا تبيع اولاد عمك خلهم حزام الظهر. من يخصصه يا ابن قباش يا ابو محمد وخلهم الظهرك تجي خافن يدور الدهر. يا شيخ حسين اتعب لاولاد عمك والتعب لا ما خسر. الله يسلمك. اتعب لاولاد عمك يا ابن فليحي والتعب لا ما خسر. يا ابن مطلق حوس عليك بالديوان سيفا كشخه انت وبخت للعرضه. يا ابن مطلق حوس عليك بالديوان. يا علي بن بطي علي بطوش وراكم عمامنا العماره هميله وكلهم احساس عليها. يلا خطر خطر للعربان. شيخ حسين يقول شيخ حسين يقول تستاهل العنيه خوش لك عنوان.